اميرات الشطرات، واش راكم؟ كي راكم بنيتاتك خويا؟ كو لاباس؟ كاش شطارة، كاش قفازه؟ واش راكم موجدين؟ واش درتو لنا عشاء اليوم؟ بعثوا لي كاع دوكا في ال privé، قولوا لي واش درتو لي عشاء اليوم. façon انا قلت لكم تختوخه والطمينه obligé والقطايف. ها الا لقيت القطايف، عباك بلي مازال ما شريتش. دوكا نروح نشوف. يا ربي، واش حديروا نتوما؟ عطونا شوية افكار، بعثوا لي شوية الطمينه كيفاش حديكوريوها اليوم، نتبادلوا شوية الافكار مع بعضنا. خفوا. سلام العميرات التوعي، البنات اللي يحبوا les capsules ارواح لهنا او استوديو، ما كاش وحده تخدم خير منها. اصبروا تشوفوا la finition، اصبروا تشوفوا الخدمة مع الاخر وحكموا نتوما وردوا لي la réponse نتوما. اختي راهي غير تعيط وانا عجبني الحال، اسكتوا. قلت لها طيبي تشختوخه وانا كي نجي ندير الطمينه. ما تنساوش بيت شختوخه وانا كي نجي ندير الطمينه. ما تنساوش بعثوا لي les photos، راني لاتي عند الطفلة. ما يهمنيش انا، المهم كي الحق عشية ندير هذيك الطمينه ونحكم الشمع، نطرطق هذوك المحارق الله الله، ونزوخ عليكم على les capsules تاعي. شوفوا la finition، ناس تيبازا راكم لهنا، هذه جاية في ال centre-ville تاع تيبازا، تخدم top de top، و même راهي دير les formations. البنات اللي يحبوا يتعلموا مرحبا بكم، تعلمكم top. تبلي ربي ما كاش وحده احسن منها. وزيد انا مقلقة، نحب toujours نخدم عند وحده تكون خفيفة وبالخف تكمل، لقيت وحده يدها خفيفة كيما او اس ستوديو، وزيد هذيك الخفوفيه تاعها كامل تخرج لك la finition تاعها مكموله وبزاف بزاف شابين. هاي ليكم عينكم راهي تشوف. انا دوك نحط لكم les photos، تبعوا معايا. زاد النبي وفرحنا بيه والصلاة عليه يا عاشقينا. يا صلوا على النبي أبو عشرة وحمد منور يا زين البشرة. صلوا على النبي أبو عشرة وحمد المنور. يا مولد الهادي ذكرك بفؤاد. هيا دركا حبيت نخرج. هيا ركبت الصوت ترتك عندي ضربه بدار يماك. واقول ترتك عندي ضربه بيك. وللعباد شفنا يا عمرة قاصد شاكي بعمري للسلطان، بغيت عندك يا بلدان يا شميدي وللعباد شفنا يا عمرة قاصد شاكي. يا صلوا على النبي أبو عشرة وحمد منور يا زين البشرة. صلوا على النبي أبو عشرة وحمد المنور يا زين. مراتي ما تنساوش برك باللي مجوهرات علوشه ديالكم remise تاع 16%. هاد ال remise تخلص في اسبوع فقط على جال المولد النبوي الشريف، هداكم ودالكم remise تاع 16%. alors عميراتي راح نوري لكم السلعة اللي جابها لكم مجوهرات علوش غدا ان شاء الله. مرحبا بكم في باب الواد في les deux magasins تاوعو، روحوا واكو على بالكم بلي الذهب toujours راهو يطلع، ومجوهرات علوش toujours يدير لكم les remises في كل مناسبة. ميرسي مجوهرات علوش. حبس المحارق.